أيقنت أن الله يجبر خاطري لما بكيت ولم أجد إلا هو، ناديت والمحراب يحضن أدمعي، الله يا الله يا الله. لم تكن قربي وترحم خافقي، من لي سواك يغيثني رباه، هذه دموع التوب أذرف حرها، ورضيت ربي كيف لا أرضاه، ورضيت ربي كيف لا أرضاه. Don't forget to subscribe us and to enable notifications.